كل مجموعه فيها 3 كيرفات، الماين والسليب كريتيكال والهوريزونتال والافيرس، وخدنا عليهم امثله ازاي ان انت تقدر تشوف شكل سطح المايه هيبقى شكله عامل ازاي. النهارده هنبدا نشتغل مع بعض في الكالكوليشنز. ووتر كيرف كالكوليشنز الحسابات. قال لي الحسابات بتاعتي بتنقسم الى نوعين. النوع الاولاني ان انا عايز احسب طول الكيرف اللينث، والنوع الثاني ان انا عايز احسب الدبث. يبقى النوع الاولاني المجهول بيكون هو اللينث، النوع الثاني المجهول بيكون هو الايه؟ الواي. قال لي طيب حضرتك دلوقتي دوت البيت وده شكل الووتر بروفايل، دي واي 1 ودي واي 2 وده التوتال انرجي لاين. ميل البيت عباره عن اس نوت، وبعد كده مطلوب مني ان انا احسب الطول اللي هو ال. عشان احسب الطول اللي هو ال قال لي بنقسم الووتر بروفايل او بنقسم البروفايل الى اجزاء. يبقى انا عندي دلوقتي دي واي 1 واي 2 واي 3 لغايه واي ال. في الرسم هنا مثلا احنا مقسمين 3 شرايح، يبقى اقصى حاجه ايه؟ واي 4. لو انا عندي 4 واي يبقى انا عندي 3 دلتا اكس، دلتا اكس 1 دلتا اكس 2 دلتا اكس 3. لو هقسم شرايح اكتر من كده علشان الدقه يبقى انا عندي دلتا اكس 4 وهكذا. اللينث عشان احسبه بيساوي سمشن دلتا اكس. يبقى انا دلوقتي بحسب كل دلتا اكس وبعد كده اجمعهم مع بعض اجيب الايه؟ اجيب اللينث. بتتم العمليه دي بشكل جدول ظريف حسب نوع الطريقه اللي انا بحل بيها بيكون شكل الايه؟ الجدول. قال لي طيب عشان احسب اللينث في عندي طريقتين. الطريقه الاولى الدايركت ستيب ميثود، والطريقه الثانيه جرافيكال انتجريشن ميثود. الطريقه الاولانيه الدايركت ستيب ميثود، الدلتا اكس بتساوي بشكل مباشر جدا. انا لو مسكت الرسمه دي وشفت الانرجي من الناحيه دي والانرجي من الناحيه دي وسويتهم ببعض، اطلع بقانون بسيط خالص، دلتا اكس بتساوي دلتا اي على اس نوت ناقص اس اف. طب انت دلوقتي عايز تحسب دلتا اكس وليكن دلتا اكس 1 مثلا. الدلتا اي عباره عن الاي 1 ناقص الاي 2، اي 1 ناقص الاي 2، التغير في الايه؟ في الانرجي. وما يهمنيش تطلع بالسالب او تطلع بالموجب، انا هاخد الايه؟ المقياس بتاع الكلام ده، لان انا في الاخر بحسب طول موجب. تمام؟ الاي 1 والاي 2، الاي 1 اللي هي واي زائد كيو تربيع على 2 جي واي تربيع عادي خالص زي قانون الايه؟ الانرجي. ولو كان نون ريكتانجولار يبقى واي زائد في تربيع على 2 جي وتشتغل عادي خالص. قال لي طب الاس نوت، قال لي المفروض ان هو ثابت، العادي ان هو يكون ثابت لكل الايه؟ الشرايط، ده بيبقى جيفن رقم ثابت. قال لي طب الاس اف، قال لي الحقيقه اللي احنا خبيناه عليك ان زي ما سطح الميه ما هواش ماشي يونيفورم، يعني ماشي الميل بتاعه غير هنا غير هنا غير هنا غير هنا بيتغير واخد شكل كيرف، برضه من خط الطاقه نفس الكلام بيكون واخد شكل كيرف. وبالتالي انا عندي هنا في اس نوت 1 وعندي هنا اس نوت 2، اس اف 1 واس اف 2 واس اف 3 واس اف 4. فهم مختلفين، يبقى دي لازم تكون اس اف بار، لازم تكون اس اف بار. يعني انا لو واقف في الشريحه دي يبقى باخد دي زائد دي على 2، باخد المتوسط. كلمه دلتا معناها الفرق، كلمه بار معناها الايه؟ المتوسط. يبقى اس اف دي عباره عن اس اف 1 زائد اس اف 2 على 2. قال لي طب وانت يا باشمهندس بتحسب الاس اف ازاي؟ قال لي المساله كيو بتساوي 1 على ال ار اس 2 على 3 جذر اس في الاريا. وايا كان المعادله بتاعت الديزاين اللي انا شغال بيها، لما احط هنا اس اللي هي الاس اف يبقى الار والاي دول بالواي اكشوال اللي هي الواي 1 والواي 2 والواي 3، الواي اللي هي ايه؟ بتتغير. فانا لو جبت الاس اف في ناحيه واحده هيطلع كيو تربيع ان تربيع على ار اس 4 على 3 في الاريا تربيع. من هنا اقدر احسب الاس اف 1 واقدر احسب الاس اف 2. هدخل واي 1 اجيب اس اف 1، ادخل واي 2 اجيب الايه؟ الاس اف 2.
يبقى الاس اف هنا بتتغير. لازم هتحسب 1 و2 و3 و4، وانت بتحسب دلتا اكس 1 هتاخد المتوسط بتاع 1 و2، وانت بتحسب دلتا اكس 2 هتاخد المتوسط بتاع 2 و3، وهكذا وانت ماشي. ما تقلقش، احنا هنحل مع بعض مساله واوريك ازاي من شكل القانون انت تقدر تعمل الجدول بتاعك بحيث ان انت تحسب الارقام بتاعتك، وازاي ان انت تشتغل باسهل ما يمكن. وهناخد مساله فيها كيرفين ورا بعض نشتغلهم مع بعض. طيب الطريقه الثانيه اللي هي الجرافيكال انتجريشن ميثود، بس بنبه الاول ان الدكتور محسن ما بيجبركش على طريقه معينه. عمرها ما حصلت في الامتحان ان هو يقول لك حل بالطريقه الفلانيه، ولذلك انت بتختار الطريقه الاسهل ليك والاسهل ليا والاسهل لينا كلنا هي الدايركت ستيب. تمام؟ ما بتحتاجش حاجات كتير تتحفظ، او ان انا اكون حافظ صور الجرادوال فاليد فلو كلها، ولكن بجيبها مستنتجه اصلا من قانون الانرجي عادي خالص. تعالى بعد كده الجرافيكال انتجريشن. الدلتا اكس بتساوي، انا عرفت القانون بتاع الدلتا اكس هنا، هتجمع الدلتا اكس على بعض تجيب ال. طب هنا بتساوي ايه؟ قال لي ولا حاجه يا باشمهندس، بتساوي دي اكس بس كده. قال لي وهقسم على دي واي واضرب في دلتا واي. هقسم على دي واي واضرب في ايه؟ في دلتا واي. يطلع لي حاجتين. الحاجه الاولانيه دلتا واي، لو انت بتحسب دلتا اكس 1 يبقى دي عباره عن واي 2 ناقص واي 1. برضه الاشاره مش هتفرق معايا، يطلع الرقم بالسالب او بالموجب، انا في الاخر كده القانون كله هاخد القيمه الايه؟ الموجبه بتاعته. طيب بعد كده دي اكس على دي واي، قال لي ده مقلوب صور الجرادوال فاليد فلو المعدات بتاعته. يعني ايه؟ هديك مثال. انت كنت واخد دي واي على دي اكس بتساوي اس نوت مضروبه في 1 ناقص كي ان على كي الكل تربيع على 1 ناقص زد كريتيكال على زد الكل تربيع. لما تيجي تقلبها تبقى دي اكس على دي واي تبقى عامله ازاي؟ دي اكس على دي واي بتساوي 1 على اس نوت مضروبه في 1 ناقص زد كريتيكال على زد الكل تربيع على 1 ناقص كي ان على كي الكل تربيع. يبقى دي كلها هتتحط فين؟ هتتحط هنا. طب واحد هيقول لي انت دلوقتي دلتا اكس اللي هي الشريحه دي، القانون بتاع الدي اكس على الدي واي حضرتك هتحل عند الواي 1 ولا عند الواي 2؟ لما يكون عندي عدد شرايح كبير جدا ما بتفرقش، باخد واحده منهم مش بيفرق. تمام؟ لكن لما يبقى عندي عدد شرايح قليل انا لازم اخد المتوسط. يبقى الحقيقه ان دي اكس على الدي واي بار. يعني ايه؟ يعني دي عباره عن دي اكس على الدي واي 1 زائد دي اكس على الدي واي 2، يعني دي بدلاله الواي 1 بدلاله الواي 2، وبعدين الاثنين مقسومين على كام؟ على 2. تاخد المتوسط. تحسبها هنا مره وبعد كده ترجع تاخد الايه؟ تعمل كومبرومايزيشن بينهم هما الاثنين وتاخد الايه؟ المتوسط. طيب مراجعه سريعه على الترمات دي عشان انا بس عملت اللي عليا. الزد بتساوي الزد تربيع بتساوي اريا تكعيب على التي، يعني بدلاله الواي. يبقى كده دي فانكشن في الايه؟ في الواي. الزد دي مع كل واي تقدر تحسب الايه؟ القيمه بتاعتها. اما الزد كريتيكال فهي رقم ثابت عباره عن كيو تربيع على جي. زد كريتيكال بتساوي كيو تربيع على ايه؟ زد كريتيكال تربيع عباره عن كيو تربيع على جي. هما دول جايين من قانون الكريتيكال فلو. واحده فيهم معتمده على الواي، وواحده فيهم هتتحسب مره واحده بس في الايه؟ في المساله. طيب بعد كده الكي ان والكي. بالنسبه للكي ان هي عباره عن كيو على جذر اس نوت. يعني بتشيل من معادله مانينج بس كلمه جذر اس نوت، يفضل عندي 1 على ان ار اس 2 على 3 في الاريا، بس بدلاله الواي نورمال. والواي نورمال بتبقى اصلا كده اول حاجه انت بتحسبها في الايه؟ في المساله. يبقى دي ودي بيتحسبوا مره واحده. اما الكي هي عباره عن كيو على جذر اس اف، يبقى 1 على ان ار اس 2 على 3 في الاريا. الزد تربيع والكي هيتحسبوا مع كل خطوه، هيبقى لهم خانه في الجدول بعد ما احسب البروبابيلتي بتاعت السكشن
بعد كل خطوه احسب الايه؟ الحسابات بتاعتها. طيب انا مطالب يا باشمهندس احفظ الطريقتين؟ لا، ما انتش مطالب تحفظ الطريقتين، انت المطلوب تكون عارف واحده سهله فيهم تحل بيها. الدكتور اكيد حل لك مساله في المحاضره كبيره على الجرافيكال انتجريشن، وانا بقول لك انت تقدر تحل نفس المساله تاني بالدايركت ستيب وتاخد نفس عدد الشرايح، وبعدين هتفاجئ ان الرقم مش هيطلع واحد. قال لي لا ازاي؟ قال لي الطريقه ممكن لما تيجي تحل بطريقه مختلفه الرقم ما يطلعش واحد. ليه يا باشمهندس؟ قال لي لان انا واخد 3 شرايح. لو عايز الرقم بتاع الطرق كلها يطلع قريب من بعضه حضرتك خد عدد كبير من الشرايح، بس انا عارف ان انت طالب. انت في الامتحان زي ما الدكتور قال لك اللي يعمل شريحتين يبقى بيعرف يعمل 10، اللي بيعرف يعمل شريحتين حتى لو الرقم هيطلع غير دقيق، حتى لو هو خد واي في النص غير زميله، فده طلعها 170 وده طلعها 155. جميل؟ هيبقى الدكتور عارف ان انت شغال برضه ايه؟ برضه صح. ليه؟ لانك ما دام عملت شريحتين يبقى انت معلش انت تقدر تعمل عدد كبير من الايه؟ من الشرايح وتحلها بقى مع نفسك بقى في وقت تاني وتطلع القيمه ايه؟ بالظبط. كل ما عدد الشرايح يزيد كل ما الدقه ايه؟ بتزيد، وكل ما الطرق كلها تؤدي الى نفس الناتج. لما عدد الشرايح بيقل بتكون الجرافيكال انتجريشن ادق شويه من الايه؟ من الدايركت ستيب، بس ده ما يمنعش ان في الامتحان بصراحه الاختيار الاسهل هو الايه؟ الدايركت ستيب، وانا هحل دلوقتي عليها مساله. خلي بالك الطريقتين دول بيحسب طول الكيرف، لسه في طريقه ثانيه في اخر السكشن بتحسب الليفل بتاع الايه؟ الكيرف. تعالى نمسح السبوره وناخد مع بعض المساله ونحلها بالارقام خطوه خطوه لغايه ما نوصل لاخرها اللي هو حساب الطول المطلوب. That is 6 meter wide, carries a discharge of 25 cubic meter per second. يبقى عندي channel عرضها 6 متر carries a discharge of الكيو بيساوي 25 متر مكعب على الثانية. اقدر من هنا احسب كيو سمول بيساوي كيو كابيتال على البي، تطلع 4.167 متر مكعب على الثانيه على المتر الطولي. بيقول لي حصل تغير في السلوب، حصل تغير في السلوب من اس نوت 1 بتساوي 0.3 اصفار صفرين 3 الى اس نوت 2 بتساوي 0.05 من ميل خفيف لميل شديد، بس انت برضو لازم تحسب وتعرف بنفسك. اول حاجه هتعملها في المساله هو حساب الواي كريتيكال. الواي كريتيكال بيساوي الجذر التكعيبي لكيو تربيع على جي، يطلع هنا 1.21 متر. بعد كده هحسب الواي نورمال للاس نوت 1 والاس نوت 2. في المساله ما قالش واي ريكتانجولار سيكشن، فهشتغل بمعادله مانينج عادي. يو بيساوي 1 على ام ار ام اس 2 على 3 جذر اس نوت في الاريا ان، يبقى 4 بيساوي 0.025. الار عباره عن 6 واي على 6 زائد 2 واي الكل اس 2 على 3 جذر اس نوت في الاريا اللي هي في واي ان. هحل مرتين من هنا هيطلع لي الواي ان 1 والواي ان 2، يعني مره هدخل اس نوت 0.3 مره هدخلها 0.05 يطلع لي الواي ان 1 بتساوي 1.77 متر والواي ان 2 بتساوي 0.687 متر. بص كده قارنهم بالايه؟ بالواي كريتيكال. واي ان 1 اكبر من ايه؟ من واي كريتيكال يبقى ماينس. طيب واي ان 2 اقل من الواي كريتيكال تبقى ايه؟ ستيل. يبقى انا عرفت نوع الكيرف، ولغايه كده
احتراما من اللي بيصحح هو هيحط لك درجه ان انت وصلت ان انت ترسم الووتر بروفايل، ده بيكون عليه درجه. لو عملته غلط مش هتاخد الدرجه بتاعتك ولا هتاخد درجه اي حاجه بعد كده، صح ولا ايه؟ انت لو رسمت الووتر بروفايل في المساله دي غلط تاخد صفر. ليه؟ لانك كده خرجت اصلا تعمل مساله ثانيه، فمفيش اي حاجه في نموذج الاجابه ينفع ان هو يحط لك عليها درجه. تعوضنا عن الاريا ان باي ان ولا خلاص؟ ما هو انا هي واي من الاول لان دي كيو سمول، تمام؟ ودي 4.16. تعالى نرسم مع بعض الووتر بروفايل. مايل وستيل، يبقى ده مايل وده ستيل. دي الواي كريتيكال ثابته من الاول للاخر، وبعد كده الواي نورمال هنا اعلى وهنا اوطى. تعالى نكتب كمان واي نورمال 1 ودي واي نورمال 2 ودي واي كريتيكال. الووتر بروفايل هنا يبقى شكله عامل ازاي؟ همشي جاي من الواي نورمال، وبعد كده انا عارف ان في هنا كنترول سيكشن هعدي من النقطه الكريتيكال، وبعد كده هنزل تاني. ده اسمه على المايل M2 وده اسمه على الستيل S2. في المسألة بيقول لي determine the length of the channel in which the flow is non-uniform، يعني فارد. بيقول لي حدد الطول من القناة اللي المية بتمشي بشكل non-uniform، يعني عايز طول الجرادوالي فارد فلو، يعني من الآخر عايز طول الام 2 زائد طول الاس 2. طيب انا ممكن اقسم كل واحد ل 10 شرايح، ل 10 شرايح. ركز معايا بقى في الجزئيه اللي جايه. لكن انا هقسم ده لشريحتين وده لشريحتين، هجيب من ده المينيموم اللي الدكتور يديني درجتي عليه، ومن ده المينيموم اللي الدكتور يديني ايه؟ درجتي عليه. لو كانت المساله فيها كيرف واحد خليها 3 شرايح، لكن عشان انا عندي كيرفين يبقى اخد هنا 2 وهنا ايه؟ 2. طيب أول قيمة أبدأ بيها المسألة، هل أبدأ بالواي نورمال؟ على فكرة مش هتفرق معاك لأن الطريقة تقريبية إن أنت تطلع رقم صح أو غلط، بس هي هتفرق إن أنت تبقى فاهم الكونسبت إن أنت أصلا بتحسب جرادوال فاريد فلو. المعادلات بتاعته، المعادلات بتاعت الجرادوال فاريد فلو ما ينفعش تدخل فيها واي نورمال. أنت ما ينفعش تبدأ من الواي نورمال، لازم تبدأ عند حاجة أقل منها بشوية، لازم تسيب حاجة بسيطة. 10% كتير، 10% كتير، ولكن انا دلوقتي عندي واي نورمال 1.77، هبدا انا من 1.75. تقول الدكتور بس ان انت نقصت ايه؟ 1%، 2%، 3%، رقم صغير. مش هبدا في الحساب من اول واي نورمال. ليه؟ لو انا واخد عدد شرايح كبير، في شريحه منهم هتطلع طويله جدا وانا بحسب هتديني كده حاجه فيك، فلازم ابدا في الحسابات من حاجه اقل من الواي نورمال بحاجه بسيطه، اعرف هي اقل ولا اكبر ازاي. بص بشكل الكيرف، انا دلوقتي عندي الكيرف ده ماشي كده بحيث ان هو عند ما النهايه هيكون مماثل لايه؟ للواي نورمال، صح؟ يبقى انا عارف ان القيمه اللي هبدا بيها اقل شويه، حاجه بسيطه من الايه؟ من الواي نورمال. جبتها منين؟ من شكل المساله. لو كان عندي M1 كيرف، M1 كيرف، كنت هبدا عند حاجه اعلى، حاجه بسيطه من الايه؟ من الواي نورمال. يعني لو كانت مثلا دي 1.77 كنت هاخد دي 1.8 ابدا بيها مثلا. وصلت الفكره؟ طيب بعد كده نهايه الام 2 كيرف هيبقى عندي الواي كريتيكال اللي هي 1.21. دي بتتضرب في 10%. اوعى تعمل الغلطه دي. الواي كريتيكال هنا كنترول سيكشن، ده انت عارف ان الميه بتمر من النقطه دي، والنقطه دي فعلا عمقها هو الواي كريتيكال 1.21، ما بتتضربش في حاجه. امال ايه؟ قال لي ده عشان خاطر التقاطع اللي هو المماسي ده، ان الميه ماشيه سطح بتاعها رايح يقابل الواي نورمال في نقطه رياضيه تقول الى ما لا نهايه، فانا عشان كده ما بداتش من الواي نورمال. الكلام ده ملوش علاقه بالايه؟ بالنقطه بتاعت الكريتيكال، وتلاقي مكتوب كده في الورق واضرب في 10% عند الواي كريتيكال. اوعى، هتبقى انت كده راجل مش فاهم، راجل حافظ مش فاهم. تمام. بعد كده نهايه الكيرف بتاع الاس 2 يبقى نقطه اعلى من الواي نورمال 2، حاجه بسيطه بنفس الكونسبت، صح؟
الواي نورمال 2 0.687 يبقى انا هقفل هنا عند كام؟ عند 7 من 10 مثلا. هو انا في نموذج الاجابه قافل عند 0.69 بس انت خليها 7 من 10. مثلا يبقى انا هقفل عند كام؟ عند 7 من 10. جبت قيمه اعلى من الواي نورمال 2 برضو بحاجه ايه؟ بسيطه. وهاخد هنا في النص واحده وهاخد هنا في النص ايه؟ واحده عشان يبقى عندي 4 شرايح. الواي اللي في النص اخدها بكام؟ هل لازم اجمع ده زائد ده واقسم على 2؟ لا، مالهاش علاقه، مش لازم الشرائح تبقى قد بعض، ما حدش قال لك كده. امال ايه؟ اختار رقم ثالث. 1.5. مثلا انا في نموذج الاجابه واخد 1.4 من 10، واحد هياخد 1.5، صح؟ مش اشكال. طيب والناحيه الثانيه بين ال 7 من 10 و 1.21 خدتها انا ايه؟ 1. بقى عندي كده كام واي؟ 1 2 3 4 5. يبقى عندي كام دلتا اكس؟ 1 2 3 4. وخلي بالك ما تنساش ان المساله دي فيها اس نوت 1 واس نوت ايه؟ 2. طيب هتحل انت يا باشمهندس بأنهي طريقه؟ انت يا باشمهندس رايح تحل بأنهي طريقه؟ انا رايح احل بالدايركت ستيب ميثود. دلتا اكس بتساوي دلتا اي على اس نوت ناقص اس اف بار. يبقى اول حاجه هحطها في المساله الواي. اول حاجه في الجدول هتتحط هي الايه؟ الواي. واي عندي واي 1 وواي 2 وواي 3 وواي 4. واي 1 1.75 1.4 1.21 1 7 من 10 واي 5. بعد كده عايز احسب الاي. احسبها ازاي؟ واي زائد كيو تربيع على 2 جي واي تربيع، ده اللي في الواي. اجيب القيمه بتاعت الاي من معادله الانرجي عادي خالص. اكتب لك الارقام هنا 2.039 1.851 1.814 1.825. معلش ان انا بزهق، انا بحب احط الارقام على السبوره، ما بحبش ان انا اختصر الا قليلا يعني. فدي بتبقى ساعات حاجه تزهق شويه. بعد كده الدلتا اي. يعني ايه دلتا اي؟ يعني ده ناقص ده. 2.039 ناقص 1.851 يطلع 0.182 وهنا يطلع 0.037 وبعدين 0.071 0.677. كده خلصت من البسط. طيب المقام، اول حاجه الاس نوت. اول حاجه الايه؟ الاس نوت. الدلتا الاس نوت موجود لها قيمه على الشريحه دي وقيمه على الشريحه دي اللي هي 0.3 اسف، وهنا عباره عن 0.05. طب الاس اف، قال الاس اف حضرتك لازم تقول لي بتتحسب ازاي. الاس اف بتساوي كيو تربيع ان تربيع على ار اس 4 على 3 على اريا تربيع. والار دي عباره عن 6 واي على 6 زائد 2 واي، والاريا عباره عن 6 واي. يبقى دي داله في الواي بس داله ملظلظه شويه، كبيره شويه. هتحسب الاس اف عند 1 و2 و3 و4 عند كل الايه؟ النقط دي. يبقى لها 5 قيم.
بوينت 0.31 بوينت 0.59 بوينت 0.9 بوينت 0.159 بوينت 0.493 وبعدين تاخد الاس اف المتوسطه. يعني الاس اف المتوسطه في الشريحه دي عباره عن اس اف 1 زائد اس اف 2 على 2. يبقى انا هاخد ده زائد ده وبعد كده اقسمهم على 2. بوينت 0.31 زائد بوينت 0.059 وبعدين اقسمهم على 2. باخد المتوسط بتاع دول يطلع بوينت 0.45 ويطلع هنا بوينت 0.745 بوينت 0.1245 بوينت 0.3044. دي قيم الايه؟ الاس اف. اقدر كده اطبق بقى عندي الدلتا اي والاس نوت والاس اف. اقدر اطبق الدلتا اكس. القانون بتاعها عباره عن دلتا اي على اس نوت ناقص اس اف ايه؟ بار. فدلتا اي على ده ناقص ده. تطلع حطها بالموجب حتى لو طلعت معاك اي شكل. 125 9 2 3 5. اخد السميشن ال تساوي سميشن دلتا اكس تطلع الريزلت في الاخر 170. ممكن واحد يطلعها 160 واحد يطلعها 190. كل ده مقبول اكيد بس انت خدت واي مختلفه او الشريحه بشكل مختلف خدت عدد شرائح مختلف. لكن واحد طلعها 9000 ده كده يبقى راح بعيد قوي. تمام؟ يعني الرقم هنا مش هيبقى فيه رقم معين بيحط على نموذج الاجابه، لا ممكن يبقى الناس مختلفه شويه. ايه؟ دي تصحيح، ما هو تصحيح ان انت تعمل عدد شرائح اكبر من خد في الاولانيه 15 شريحه والثانيه 15 شريحه. ايوه. لو عندهم اتحاد مهندسين الجيش الامريكي اللي هو اليو سي اس اي اسمه الهيك راس، بيحسب الكالكوليشنز دي كلها. بيحسب الايه؟ الكالكوليشنز دي كلها. برنامج معروف حتى في بعض الجامعات بيدرسوه. يعني في بعض الجامعات بيحترموا نفسهم شويه هيدي للطالب حاجه ابلايد او سوفت وير يتعلمه وده فري وير فالناس بتدرسه. بتحسب الكالكوليشنز دي كلها بناء على البرنسبلز بتاعت الهيدروليكس اللي انت خدتها شابتر 2 وشابتر 4 بنفس الايه؟ بنفس الطريقه عادي خالص. فانت لما تقدر تعرف المنسوب هيبقى قد ايه على بعد مثلا نقطه معينه تقدر تحدد ان السد ده هيرفع لي الميه في المكان ده مثلا 10 متر. يبقى انا محتاج امشي الناس دي من هنا كلها. محتاج ان انا اهجر كره كامله. الباك ووتر كيرف قبل السد العالي طوله حوالي 50 كيلو. 50 كيلو البحيره بتاعت ناصر طول الكيرف فيها. شوف انت احتجت ان انت تعمل ان انت يبقى عندك شغل في مساحه قد ايه ورا وفي طول قد ايه. الكلام ده كله كان بيتحسب. ما ينفعش ان هو ما يتحسبش. عندك مثلا سد زي سد اثيوبيا سد النهضه اللي هو معمول عشان جنوب السودان اصلا. معمول لنهضه جنوب السودان مش معمول لنهضه اثيوبيا. تمام؟ السد ده برضه هيبقى له تاثير على اثيوبيا وعلى السودان وعلى مصر. الحاجات دي كلها اي بي فيها عشان تفهم اي حاجه الباك ووتر كيرف. فهو اصلا من الحاجات المهمه جدا. كويكلي قبل ما ادخل في المساله ستاندرد ستيب ميثود هي باختصار سريع عكس الدايركت ستيب ميثود بالظبط. ادي سطح الارض ميله اس نوت. يبقى انا لو خدت كده المسافه دي تبقى عباره عن ايه؟ اس نوت في اكس. المسافه دي اكس. انا واخد شريحه واحده. المره اللي فاتت انا كنت بقسمها شرايح واحده منهم بس. واخد شريحه بس. تمام؟ ده سطح الميه. يبقى دي واي 1 ودي واي 2. الميل بتاع خط الطاقه عباره عن اس اف بار. هنا في اس اف 1 وفي اس اف 2. الارتفاع ده عباره عن في 1 تربيع على 2 جي وده عباره عن في 2 تربيع على 2 جي. لو انا خدت ده كده وقست المسافه دي تطلع اس اف بار في اكس. بار يعني متوسط ما بين 1 و2 زي ما انا عايز اقول لك من ساعتها.
دي النقطة رقم 1 ودي النقطة رقم 2. كل حاجة الإكس هتبقى موجودة عندي في المسألة، وهيبقى عندي واحدة من الاثنين واي موجودين، وهيبقى مجهول واحدة من الإيه؟ من الاثنين التانيين. يبقى مثلا وليكن الواي 1 هي اللي مجهولة. المسافة دي كلها عبارة عن اتش اللي هي التوتال انرجي. كل اللي أنا هعمله إن أنا هحسبها مرة من ناحية واحد ومرة من ناحية اثنين. ما تجيلك ستاندرد ستيب اقسم السبورة زي ما أنا عامل لك كده. أحسب الاتش دي من ناحية واحد يبقى اس نوت في اكس زائد واي 1 زائد في 1 تربيع على 2 جي، وارجع احسب من الناحيه الثانيه دي اللي هي الاتش، تمام؟ من الناحيه الثانيه عباره عن واي 2 زائد في 2 تربيع على 2 جي زائد اس اف بار في اكس. المفروض انا المجهول عندي هو عباره عن واي 1. المفروض لما انا اعمل له اسيوم هنا واجي احسب من اليمين يطلع زي الشمال. لو عملت اسيوم للواي 1 وحسبت من اليمين ما طلعش زي الشمال، يبقى انا عندي كده محتاج ان انا اعمل تراي تاني. طيب هنا اس نوت في اكس ده رقم ثابت ملوش علاقه، زائد واي 1 اللي انا لسه فارضها زائد كيو تربيع على 2 جي واي تربيع عادي خالص. اقدر اجيب القيمه، يبقى انا هحسب القيمه من هنا. اروح الناحيه الثانيه الاس اف بار محتاج ان انا احسب اس اف 1 واس اف 2. اس اف 1 يعني كيو تربيع ان تربيع على ار اس 4 على 3 في الاريا تربيع، بس بدلاله 1 وده بدلاله 2. وبعد كده اجيب المتوسط، يعني الاس اف بار ده معتمد على 1 ومعتمد على ايه؟ على 2. داخل فيه القيمه بتاعت 1 وداخل فيه القيمه بتاعت ايه؟ القيمه بتاعت 2. مش هقدر احسبه الا اذا انا كنت فارض اصلا ايه؟ الواي 1. يبقى انا ماشي في الايه؟ في الناحيتين مع بعض بالظبط. ماشي في الناحيتين مع بعض بالظبط. الكلام ده لما يكون واي 1 هي اللي مجهوله، لما يكون الاب ستريم